السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. طبعا قبل لا نبدا الفيديو اريد من عندكم ان تضغطون على الزر الاحمر والجرس. والجرس. اريد من عندكم من تطلع لكم بيضة يعني انتم اشتركتوا ويانا. لا تنسون الاشتراك بالقناة قبل كل شيء، واريد من عندكم تشتركون بالقناة توصلونا الى 400,000 قبل رمضان. اذا حبيتوا طبعا سووا هاشتاج، هذا الهاشتاج راح يطلع لكم هنا. طبعا قبل كل شيء، قبل لا لكم الهدية، احبكم وتحبوني دائما انتظروني. شباب اريد من عندكم ان تساعدونا، لان احنا كانت قناتنا مهكره والحمد لله والشكر رجعت ورجعوا مشتركين اكثر. حتى راح اراويكم الهدية اللي جتني من صديقي، وراح اقول لكم من هو، راح اراويكم اياها واقول لكم من هو. وشكرا لكم هديات جتني هواي، شكرا لكم ما قصرتوا. يعني اقول لكم هيك انتم قد وقف الفيديو اشترك. شكرا لك يا الله احلى. يلا. And I'm never gonna stop the puffin', not for nothing. The block they need me, the streets they need me, the clubs. تعال حدوري طلع وقف هناك خلينا نشوف ياها طول هي لو انت دنك دنك هي اطول من حدوري. تتوقعون شنو هالهديه؟ هاي جثة، اكو واحد مات وجابوا لي اياه والحمد لله والشكر هسه حصلت عليه، راح جبناه. يلا تحبون تشوفون الهدية؟ هسه جبنا سكينة. لا يا زمن، خلينا نفتحها. شنو هاي؟ هاي هديتك؟ انا اريد لون احمر. كذي كذي. شوف شوف شلون راحت، يعني الدور كله اللي حاكيني بالشارع افلشه. قولوا له على الخير. ما الله عليك. طبعا هاي راح اسوي بها فيلم جديد ان شاء الله قريبا. راح اسوي فيلم كامل 10 دقائق. شكرا حبيبي. طبعا هاي صورته. حتذكر لكم الاسم بالاخير. هاي صورته. حلوة؟ عليكم الله عجبتكم؟ بالشارع لا حد يحاكيني. هدية ثانية انور الزرفي. هاي انور الزرفي. كلكم اللي عرفتوها. شنو لعبة هذا؟ كمان زعاطير. بس البوح، هذا سلبوح لون اسود. خلينا نبدا بالهدية. هاي الهدية. هاي السنارة. وان شاء الله راح اسوي بها فيلم. شكرا لك محمد حبيب بارون المدريدي. شكرا لك وما قصرت ويانا. اي كمشنا حدوني. شكرا لك محمد. راح نسوي طبعا بهنا افلام اثنين. لا فيلم تبدو تسوون هاي لو هاي. يلا اختار، هاي رقم 1 وهاي رقم 2. يا فيلم تردون من عندنا نسوي. ولا تنسون، شكرا لكم شباب على المتابعة. اذا عجبكم المقطع اضغط اشتراك بالقناة، وشكرا لكم ما قصرتوا، وان شاء الله راح تدعمونا. احبكم وتحبوني ودائما انتظروني. باي باي. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ وياكم سيف البدر من قناة يومين شباب العراق. طبعا شباب للاسف بمجال قناتنا بنحاول نرجعها وان شاء الله ترجع. سوينا قناة ثانية وما قصروا الولد انور الزرفي ومصطفى ستار وكوالة وساعدونا، وحنخلون رابط القناة الثانية مالتنا بالوصف. ما اوصيكم شباب، روحوا اشتركوا بيها وساعدونا وقفوا لنا. تحياتي لكم. من ما تروح بقناه. من لولي.